نزار هذا ترى والله ما كيمرق هاد نزار هذا راجل حاسي ولا مع خطيبه ولا ما عطيش يجيها. هذا اللي كيقول لي انا كنبغيه وما كيحشمش وهي سايره تصور وباغي يبوس. اش لاقمو كيتاع العوده والله العظيم الهبيل مفروح مفضي مسطي ما كاينش المزاح. الشيء اللي بغى يدير هادشي ديال الروتين اليومي خاصو يكون بحال نزار، خاصو يكون مصفيه. الا ما كنتيش مصفيه حق مولانا ما تقدر دير بحال هاد الفيديوهات. الا بغيتي تجيب ديال الفلوس نقول لك هو ما يمركش والله ما يمرق. واللي كملها وجملها بتاع حليمه اشنو طرا وناد هذاك خو نزار قال لك حقه ما حقه باغي نتزوج حريه ودا امك ندى حاسي. اشكاليه عميقه جدا. هذا اللي يحل فيها سقراط وما يحلهاش هادي. زوينه وغير واخا هما كيضحكوا راه غيديروها بصح. دابا يديروها بصح بلاتي. غيكونوا لنا فيلم مسلسل هندي. ها نزار تزوج بنادى حاسي، ها هو ناض خو غيتزوج بحريه ودا مامات نادى حاسي. اشويه غادي تا هما يقول لك خطبني تا انا كنبغيه تا انا كنموت عليها. اشويه غادي نبداو يبينوا لنا الخطبه، شويه غتصايب لي شعره، شويه غيولي مشط ليها. تابتي على حالها كي دايره ما نعاودش لك انت حليمه. الحمد لله حنا مخزونين وما كيشوفنا حد. تشوهوا هما عندهم عادي هادشي راه الدنيا هانيه ما كاينش مشكل زعما. ولاو نجوم عايشين في النجوميه. غاوا بنتي حليمه هذيك القناه ديال شوف تيفي، هذيك شوف تيفي يجي بدات على نادي حاسي شي فيديوهات من داك الشيء ديال الامارات فيما داك الشيء ديال العوادي بالله ديال قناه الحياه. في داك الشيء ديال البوسان وفي شي حوايج خطيره ما نعاودش لك. مشكله. وهذيك شوف تيفي تا هي كتجبد غير المسخ. الله يعطيهم المسخ كاملين. قنوات الوسخ راه ما يجبد الوسخ والوسخ ما يتسحب غير مع الوسخ والوسخ ما كيتخاصم مع الوسخ. كلشي موسخ يا العوادي بالله. هاد اليوتيوب هادي مرمدوها كرفسوها جرجروها ما نعاودش ليكم ولا دايره بحال القرقار. تبغي غير تفرج في شي حاجه تحمر الوجه ما تلقاش. يالا لا هو كاين بينو وبينك بتاع حليمه ما يتشاف وكاين بزاف ديال الحوايج ما خاصهمش يتشافوا كيتشافوا. حيت البنادم كيبغي يشوف واللي باغي يشوف راه كيشوف. هذاك الشيء اللي خاصو يتشاف ماشي هو ما باغيش يشوف وسير يشوف ولا ما بغيتيش تشوف ما تشوفش. ماشي انت ما باغيش تشوف وسير تشوف وتقول الحق والوالد لا ما عجبنيش هذا الشيء ما تشوفش باش ما يعجبكش. انت ما باغيش تشوف وسير تشوف ملي ما عجبكش داك الشيء لا سير تشوف. وشوف راه كيبرد الجوف يا مزيان تبارك الله. شوف الا بغيتي تشوف ولا ما بغيتيش تشوف ما تشوفش. ماشي انت ما باغيش تشوف وسير تشوف. اش غتشوف راه ما كاين ما يتشاف. ما تبقاش تشوف الا ما عجبكش داك الشيء. شوف هذاك الشيء اللي كيتشاف واللي ما كيتشافش ما تشوفوش. ماشي انت سير تشوف وما باغيش تشوف اصلا وسير كتقول لي لا هادشي ما فيه ما يتشاف ولا سير تشوف انت اصلا ما تشوفش. ولا بغيتي تشوف شوف شي حاجه اللي كتشاف ولا ما كانتش كتشاف بلا ما تشوفها. ماشي انت تشوفها وتقول هادشي ما فيه ما يتشاف وما كيتشافش ما تشوفوش. انا بعدا بتاع حليمه ما بقى كيبان ليا ما يتشاف. واخا كنبغي نشوف ما كنلقى ما نشوف. ملي كنجي نشوف كنلقى بزاف ديال الناس كيشوفوا وفي الاخر ما باغينش يشوفوا ولكن هما سيرين يشوفوا. وحنا سيرين نشوفوا قال لك شوف كيبرد الجوف. يا بتاع حليمه اجي حليمه انت البارح لحتي شي فيديو في يوتيوب ياك باش يتشاف واخا هو ما فيه ما يتشاف وراه شفتو اصحابي اللي ما شفتوش واخا تخبي عليا هادشي. الفيديو اللي كنتي كتكلمي فيه على الروتين اليومي كنتي كتقول توريهم المخاد كيفاش يتغسلوا وكيفاش تشطب الحسيره وكيفاش تنقي العدس ووريتيهم الثلاجه وريتيهم الكوزينه وريتيهم داك الفورمه ديالتك المعوجه دايره بحال الثلاجه. اصحابي ما طلعش لك الفيديو ديالك راه واخا ما سيرش نشوف راه كنشوف اللي ليا مزيان تبارك الله. وهاد المره الا حصلتك بتاع حليمه حطيتي شي فيديو فيه الروتين اليومي حق مولانا تنغيز لك غندبحك من اللودن للودن. دبر راسك. انا ماشي غنجبد جنويه ونخشيها لك في المرود لا انا غنجبد جنويه ونخشيها لك في العنقره من هنا. يلا غندير لك الذبيحه ديال الجمل مزيان تبارك الله. تقلي علينا حنا الحياه تبدا توريهم التلفازه اللي عندك لا هما حاجين التلفز وما حاجين الثلاجات راه كتغنطلقك راه حشمت. وملي تيجي باغا ديري قناه قوليها لي ورا كاش ديري فيها شي محتوى يكون مزيان. قري عليهم شي كتاب قري عليهم شي قصه. عاد الله ما يدار شي حاجه مفيده ما غتشافش. كيفاش ما غيتشافش
يتشاف. علاش ما يتشافش؟ قالك ان كاين اللي كيشوف وكاين اللي ما كيبغيش يشوف. هو كيشوف، تقول لي لا ما يتشافش؟ راه كلشي كيتشاف. قالك غادير شي محتوى يحمر الوجه غيتشاف، واخا هو ما يتشافش، المهم راه غيتشاف. قرينا ندخلو نبداو نتفرجوا غير في تلالج، نتفرجوا في تلافز. حشموا شويه، حشموا على عرادكم. شوف، وسبحان الله العظيم ما كنتش باغي نشوف ديك النهار، ما بغيتش كاع ندخل اليوتيوب نشوفها، وسبحان الله العظيم زغبني الله ودخلت. ملي دخلت وبديت كنشوف واخا داكشي ما كيتشافش، وبقيت نشوف كنشوف لان داكشي ما كيبردش الجوف والو، كيطلع على الدم. ندور طلع لي نادي حاجه، طلع لي نزار، طلع لي هشام اللولي، طلع لي عبد القادر الجيلاني. اشتي انا حليما باش تفهمي واحد الحاجه، انا راه ماشي زعما عندي مشكل زعما نزار يتزوج بنادى حاسي، انا ماشي ضد هادشي، مزيان يتزوجوا والله يسهل عليهم الا كانوا كيبغيو وهي كتبغيه وناوي الحلال وناوي المعقول، مرحبا بهم الله يسر لهم. ولكن باش يبداو يحطوا شلاقهم على بعضياتهم قدام عباد الله، وراه كل واحد عنده فمه وكل واحد عنده شلاقمو. راه كنا نقدروا نبوسو، ولكن ماشي قدام عباد الله. نبوسو حنايا فوق الناموس كسادد علينا باب الدار. قدام عباد الله لا. هادشي ما كيعصب، هادشي كيقلق، كيطلع الدم، لان كاينين اطفال صغار كيتفرجوا كيتاثروا، منهم اطفال، منهم مراهقين، منهم ناس كبار. مازال ناس كبار نقدروا نقولوا راه عندهم القضيه ديال انهم يختاروا يتفرجوا في شي فيديو اللي كيليق بهم، ماشي مشكل. ولكن دراري الصغار، الوليدات مراهقين، البنات ولا وحشومه، وخاص بنادم يفكر ما يبقاش غاهبيل يقلب على البوز. باش دير البوز تبدا تبوسو، هو مزيان. هادشي اللي بقى خاص. باش ندخل الفلوس خاصني ندير البوز ونبوس. هادي فتنه هادي، والفتنه اشد من القتل. كنتي في واحد الوقت الا كنتي غادي في الشارع وغادا معاك صاحبتك وشاد لها من يدها ولا معنقك، كيوقفوا عليك البوليس، كيعتبروها فتنه في الشارع العام. او دابا راه ولا بالعلالي بطايطاي يشلقم فيها كيف ما بغاو، تقول لي حق الناس ولا شلح الفيديو. صراحه هادشي كيطلع الدم، ما كنبقاش نبغي نهضر فيه، واخر مره غنعاود نهضر في هادشي. راه ليا ديك جلابيتي نمشي للقهوه نبدل ساعه اخرى.